مساء الخير. النهارده هنبتدي نيو توبيك من سي اف اي بالعربي ليفل 1، وهي هتبقى فيكسد انكم بس ريدنج 52. سي اف اي بالعربي هو فيديو سيريز بيكفر السي اف اي كريكولم سبونسرد من سي اف اي سوسايتي ايجيبت. احنا النهارده هنتكلم على تاني ريدنج بقى، وهو ريدنج 52، وهو تقدر تقول ان هو مكمل للريدنج التاني. اول حاجه هنتكلم عليها النهارده اللي هو describe the global fixed income markets. تقدر تقول ال LOS دي بتتكلم عن ايه؟ هي بتتكلم عن ايه الحاجات اللي المفروض اخدها في اعتباري، او ايه الفاكتورز اللي اخدها في اعتباري وانا رايح افرق فيها ما بين سند وسند. فقال لك تقريبا هم 4 أو 9 فاكتورز. اول فاكتور عندك تايب اوف ايشور، ان ابتدى يقول لك ان ممكن السند ده يصدر مثلا من شركه زي ما قلنا في الريدنج اللي فات، او ممكن من سوفرن حكومه، او نون سوفرن اللي هي الولايه، او ممكن تبقى كواسي جوفرمنتس اللي هي شركات انشأتها الولايه. تاني فاكتور بستخدمه عشان افرق بيه ما بين بوند وبوند الكريدت كواليتي، ان اي سند لما بيروح يصدر في الماركت بيحصل له حاجه اسمها تصنيف ائتماني او كريدت ريتنج. فالسند بيحصل له حاجه اسمها كريدت ريتنج، والكريدت ريتنج ده او التصنيف الائتماني ده بيعمله شركات زي موديز واس ام بي. وجي قال لك ان السندات عامه ان الكريدت ريتنج بتاعها قليل، دي بنسميها بحاجه اسمها السبيكوليتيف بوند، او بنسميها بحاجه اسمها الجانك بوند. تالت فاكتور ممكن استخدمه علشان افرق بيه ما بين سند وسند حاجه اسمها الاوريجينال ماتيريالز، عمر السند نفسه. لو تفتكروا الريدنج اللي فات قسمنا في الماتيريتي لحاجه اسمها الماني ماركت، وقسمناها لحاجه اسمها الكابيتال ماركت. وقلنا ان الماني ماركت دي اي اداه ماليه عمرها بيبقى اقل من سنه زي تريجري بيلز او الكوميرشال بيبر، والكابيتال ماركت دي اي اداه ماليه عمرها بيبقى اكتر من سنه زي تريجري بونز او زي الكوربريت بونز. رابع فاكتور بقى بستخدمه عشان افرق بيه ما بين سند وسند برضو الكوبون ريت ستراكشر، نوع الكوبون نفسه. ده قلنا بقى المره اللي فاتت، قلنا الفلوتنج والفيكسد وعندنا كان الديفيرد والستيب اب نوت. دي كلها كانت انواع كوبونات بستخدمها عشان افرق بيها ما بين بوند وبوند. تقدر تقول بقى خامس نوع هو الكرنسي، عمله السند نفسه. يا ترى عمله السند بالدولار او باليورو او الاسترليني او الجنيه. وشفنا حته في الكرنسي المره اللي فاتت برضو الجزئيه بتاعت الديول كرنسي، ديول كرنسي بوند، قلنا ان دي سندات بتلاقي البار بعمله وبتلاقي الكوبن بعمله ثانيه. سادس فاكتور ممكن تستخدمه عشان تفرق بيه ما بين سند وسند الجيوغرافيك ريجن اللي احنا اتكلمنا عليها المره اللي فاتت، اللي هي الدوماستيك والفورين بوند واليورو بوند. ساعه ما ادينا مثال عليهم ان شركه حديد عز دي شركه مصريه اصدرت سند بالجنيه، فده يعتبر ان هو دوماستيك بوند. سابع فاكتور ممكن استخدمه، وده اللي قبل الاخير يعتبر، اللي هي الاندكس. ان احنا قلنا المره اللي فاتت ان الكوبن ممكن يبقى مربوط يا اما بالانفليشن ريت يا اما يكون مربوط بالايكويتي اندكس اللي هو عائد مؤشر البورصه. اخر فاكتور بقى ممكن استخدمه عشان افرق بيه بين سند وسند هو التاكس ستيتس، الضريبه نفسها. هو اتفقنا برضو المره اللي فاتت ان بيبقى فيه تاكسيشن على البوند انكم. قلنا ان البوند عامه ممكن يخش لك منها كوبن او ممكن يخش لك منها كابيتال جين نتيجه للبيع. وقلنا برضو ان التاكس ريت على الكابيتال جين بيبقى اقل من التاكس ريت على الكوبن. بس اداك مثال هنا على النون سوفرن اللي هو الميونيسبال بوند اللي هي السندات بتاعت المحليات، دي عامه بتبقى تاكس فري. ليه تاكس فري؟ قلنا علشان يغري الناس او السيتيزن بتوع الولايه ان هم يروحوا يشتروا السند. دول كانوا ال8 فاكتورز اللي احنا بنستخدمها عشان نفرق بيها ما بين سند وسند. من هنا بقى بيقول لك describe the use of the interbank. ايه الانتربانك؟ الانتربانك ده هو الريت اللي البنوك بتسلف بيه بعضيها. اشهر نوع من انواع الانتربانك اسمه اللايبر. اللايبر ده كان اختصار حاجه اسمها لندن انتربانك اوفر ريت، ده الريت اللي البنوك في لندن بتسلف بيه بعضيها. بس اتضح ان اللايبر ده عامه احنا بنستخدمه للفلوتنج ريت بوند، والفلوتنج ريت بوند احنا اتكلمنا عليها في الريدنج اللي فاتت، دي كانت اول نوع من انواع الكوبونات. اللايبر ده بيتم تحديده ازاي؟ بيتم تحديده ان اكبر 18 بنك جوه لندن بيصحى الصبح كل واحد يقول اللاندنج والبورونج ريت بتاعه، سعر الاقراض والاقتراض، ياخدوا متوسط، وده بيبقى اعلان سعر اللايبر. اللايبر بيبقى ليه كذا ماتيريال، في لايبر الشهر عمره شهر، وفي لايبر الثلاثه والسته والسنه.
وانت داخل تشتري البوند اللايبر بتاعك بيتحدد على اساس الكوبن فريكونسي. لو تفتكروا الكوبن فريكونسي المره اللي فاتت، السند بيوزع الكوبن بتاعه كل 6 شهور ولا كل سنه. فلو السند بيوزع الكوبن بتاعه كل 6 شهور فانا هاخد اللايبر 6 شهور. الكوبن بيتوزع كل سنه فانا هاخد لايبر السنه. اللي زي اللايبر بالظبط هنلاقي اسمه حاجه اسمها اليوريبير. اليوريبير ده برضو ده الريت اللي البنوك في اوروبا بالسالب بيه بعضيها. بس احنا ليه بناخد في العالم كله اللايبر بس هو اللي لينا بنش مارك؟ لان احنا بنعتبر ان البنوك الانجليزيه هي من اقوى البنوك اللي في العالم اللي بتسعر سعر فايده. عشان كده معظم السندات الفلوتنج بالدولار بتوزع لايبر زي جولدن بيراميدز اللي قلناها برضو المره اللي فاتت، الشركه المالكه بتاعت سيلزفورس. من هنا بقى بدأ يتكلم على انواع الفاينانشال ماركتس عامه، سواء كان برايمري ماركت او سواء كان سكندري ماركت. ايه انواع البرايم ماركت؟ انواع البرايم ماركت عامه او انواع الفاينانشال ماركتس عندنا منها نوعين. عندنا في حاجه اسمها البرايم ماركت، وعندنا حاجه اسمها السكندري ماركت، وعندنا حاجه اسمها الاو تي سي او خارج الماسوره. ايه السكندري ماركت؟ السكندري ماركت ده سوق التداول، جلسه البورصه اللي بتفتح كل يوم من الساعه 10 للساعه 2:30. يعني كده معنى كده ان السكندري من الساعه 10 للساعه 2:30 السكندري ماركت هو سوق التداول. معنى كده ان اي سهم او اي سند متاخد عليه موافقه هيئه سوق المال فهو اوريدي بيتريد جوه السكندري. بس اتضح ان مفيش شركه هتخلي السهم او السند بتاعها يتريد في السكندري ماركت الا لما يعدي الاول على البرايم ماركت، سوق الاصدار. سوق الاصدار او السوق الاولي اللي هو البرايمري ده سوق الريزنج فند، ده اللي الشركه بتعلي فيه راس مالها، بتاخد موافقه من هيئه سوق المال على اصدار السند او السهم. بعد كده السند والسهم ينزل يتداول جوه السكندري ماركت. بس البرايم ماركت اللي احنا فهمناه ان هو بيتم فيه السيل اوف نيولي ايشيد بونز، ان اي سند بيصدر جديد في الماركت الوقتي الاول بيعدي على السوق الاولي، ياخد موافقه هيئه سوق المال، بعد كده ينزل يتريد جوه السكندري ماركت. بس بما ان احنا بنتكلم على سوق الاكتتابات والسكندري ماركت، اتضح ان احنا عندنا نوعين من الاكتتابات. في حاجه اسمها اكتتاب عام وده اسمه بابليك اوفرنج، بيخش فيه اي نوع من انواع المستثمر. وفي حاجه اسمها اكتتاب خاص او تخصيص، ده بنسميه حاجه اسمها البرايفت بليسمنت. البابليك اوفرنج ده بيتاخد عليه موافقه هيئه سوق المال، اما البرايفت بليسمنت ده مش بيتاخد عليه موافقه هيئه سوق المال. البرايم ماركت ده عامه بيبقى فيه طرفين. الطرف الاول عامه هو الايشور، دي الشركه المصدره للسند. والطرف الثاني عندي هو الانفستمنت بانك. الانفستمنت بانك ده الشركه اللي بتدير الاكتتاب زي بلتون او هيرمس. هما الاثنين بقى سواء كان الايشور او الانفستمنت بانك هما الاثنين بيقعدوا مع بعض يحددوا بقى الكوبن، يحددوا الماتيوريتي عمر السند نفسه. وعمره ما يحدد الكوبن الا لما الاول يشوف الماركت ريت بكام، يحدد الماتيوريتي، يشوف هيحط في البونز دي عامه نوع من انواع الامبيدد اوبشنز ولا لا. هو ده اللي بيتم عامه جوه البرايمري ماركت. اتضح بقى ان الاكتتاب نفسه سواء كان بتاع الاسهم او سندات بيتم عن طريق قلنا الانفستمنت بانك. بس الانفستمنت بانك ده ممكن يخش الاكتتاب بدورين. ممكن يخش بدور اسمه فيرم كوميتمنت وده بنسميه بالاندر ريتن اوفرنج، وفي دور تاني اسمه البيست افورت. ايه الفيرم كوميتمنت او الاندر ريتن اوفرنج؟ ان مثلا شركه جولدن بيراميدز هتنزل تصدر السهم بتاعها في الماركت، والاكتتاب ده مثلا خلينا نقول مثلا ب 100 مليون جنيه مثلا، 100 مليون جنيه. فشركه جولدن بيراميدز هتروح للانفستمنت بانك زي هيرمس، وهيرمس هو اللي هيدير الاكتتاب. في الفيرم كوميتمنت ان هيرمس هيبقى عليها كوميتمنت او التزام ان هي تخش تغطي الاكتتاب كله. معنى كده ان هيرمس هتطلع من جيبها ال 100 مليون جنيه تديها لجولدن بيراميدز، وهيرمس تاخد السندات دي بقى وتحاول تروجها في الماركت او حاجه تحاول ان هي تنزل تبيعها جوه الماركت. هي دي فكره الفيرم كوميتمنت. بس لو الاكتتاب اندر سبسكرايبد او الاكتتاب ما غطاش نفسه، فساعتها اللي هيتحمل الانسول بورشن او الجزء اللي ما اتغطاش هو الانفستمنت بانك. فمعنى كده ان الانفستمنت بانك في الفيرم كوميتمنت او الاندر ريتن اوفرنج هو عليه التزام انه يخش يغطي الاكتتاب كله. بس لو الاكتتاب حجمه كبير قوي وانفستمنت بانك واحد ما يقدرش يغطيه، فبيحصل حاجه اسمها سنديكيشن. يعني ايه سنديكيشن؟
سندكيشن ده ان شركه زي هرمس ده بيبقى ليد اندر، بيجيب معاه تحت اتنين بيساعدوه، بيجيب معاه مثلا بلتون ويجيب معاه مثلا انفستمنت بانك تاني مثلا زي مثلا سي اي كابيتال، وهما الاثنين بيخشوا يديروا الاكتتاب مع هرمس. بس هرمس هنا بنسميه بحاجه اسمها الليد اندر. معنى كده ان هرمس راح قسم الاكتتاب نفسه على ثلاثه، وفي نفس الوقت الكوميشن هتتقسم على الثلاثه، والريسك برضه هيتقسم على الثلاثه، ده في حاله الاكتتاب حجمه كبير، هو ده اللي بيحصل فيه سندكيشن. طيب في بعض الترانزاكشن بتتم جوه البرايم ماركت حاجه اسمها الشيلف ريجستريشن. يعني ايه شيلف ريجستريشن؟ شيلف عامه يعني رف. فالشيلف ريجستريشن دي ان شركه تاخد موافقه من هيئه سوق المال على اصدار عدد كبير قوي من السندات، بس ما بتنزلش تصدر السندات دي كلها مره واحده، بتنزل تقطعها على مراحل. فهي بتاخد موافقه من هيئه سوق المال على اصدار مثلا مليون سند، تروح تبيع مثلا من مليون سند دول 200,000 سند وتشيل الموافقه على الشلف. عايزه تروح تصدر 200,000 كمان، تاخد الموافقه من على الشلف، تصدر 200,000 وتحط الموافقه تاني. فالشلف ده هو عكس سولد اول ات وانس. يعني سولد اول ات وانس ان الشركه بتاخد موافقه على اصدار مليون سند، بتنزل تصدر المليون كلهم. الشلف ريجستريشن بتروح تقطعهم على مراحل. تاني بقى نوع من انواع الفاينانشال ماركتس عندنا سوق التداول، السكندري ماركت. ده سوق بقى التريدنج، خلاص السهم او السند اتاخد عليه موافقه هيئه سوق المال، الشركه عملت ريزنج للفند، حطت الفلوس في جيبها، ابتدى بقى السند ينزل جوه السكندري ماركت، ابتدى انفستور يبيع الانفستور تاني، محمد يبيع لمحمد، ابراهيم يبيع لمايكل، وات ايفر. بيقول لك بقى ان الجريت ماجوريتي معظم السندات هي بتتريد في سوق اسمه خارج المقصوره او الاو تي سي ماركت. ده انتوا هتشوفوه لسه في الايكويتي انفستمنت. الاو تي سي ان في بعض الشركات علشان الشركه تروح تصدر السهم بتاعها في البورصه لازم بتاخد موافقه من هيئه سوق المال، بس هيئه سوق المال والبورصه بيفرضوا عليها بعض القوانين. في بعض الشركات بتبقى صغيره، شركات ايمرجنج لسه يونج ان بروفن، ما اثبتتش نفسها قوي، ما بتبقاش قادره ان هي تكومبلاي مع قوانين هيئه سوق المال دي، فعملوا لها سوق صغير كده على قديها سموه بالاو تي سي ماركت او خارج المسطره. فعلشان السندات عالم كبير اكبر من الاسهم بكتير زي ما قلنا في الريدنج اللي فاتت، فمعظم السندات تلاقيها بتتريد جوه الاوفر ذا كاونتر، والاوفر ذا كاونتر ده بنروح نسميه بحاجه اسمها الديلر ماركت. يبقى تقدر تقول ان السكندري ماركت او سوق التداول بتاع السندات بيتم جوه الديلر ماركت. الديلر ماركت بين قوسين هو خارج الماسوره. ومكسب الديلر بقى بتاع السندات هو السبريد ما بين سعر الشراء وسعر البيع اللي هو البد والاسك، وده هنفهمه لسه برضو في الايكوتي انفستمنت. هنا بقى بدأ يكلم لك برضو على حاجة اتكلمنا عليها في الريدنج اللي فاتت، انواع المؤسسات اللي بتروح تصدر سندات جوه الماركت. احنا قلنا في اول الريدنج اللي فاتت انواع المؤسسات، عندك السوفرن، عندك الكوربريشن، عندك النون سوفرن، الكواسي جفرمنتس. ابتدى يكلمني على نفس برضو الديتيلز تاني بس زود لي شويه ديتيلز بسيطه. بيقول لك هنا اول نوع من المؤسسات اللي بتروح تصدر سندات الناشونال جفرمنتس او الحكومه. والحكومه لما بتروح تصدر سندات بنسميها بحاجه اسمها السندات السياديه اللي هي السوفرن. بس ابتدى يقول لك ان مثلا الحكومه المصريه لما بتروح تصدر سندات بالجنيه، من الطبيعي ان هي بتاخد على السندات دي تصنيف ائتماني عالي لان هي عندها المكنه تطبع الجنيه. بس الحكومه لما بتروح تصدر سندات باليورو او بالدولار بتاخد عليها تصنيف ائتماني قليل لان هي اوريدي ما عندهاش المكنه اللي تطبع الدولار او اليورو. هنا بقى ابتدى يكلمك على ترمينولوجي برضو مهم تحت الناشونال جفرمنتس، حاجه اسمها الاون ذا ران او حاجه اسمها البنش مارك. ايه الاون ذا ران او البنش مارك بتاعك؟ ان مثلا اصدار اذون الخزانه هنا في مصر بيصدر يومين في الاسبوع، كل يوم حد وخميس. فسي مثلا لو احنا النهارده الاثنين واخر اصدار لاذون الخزانه كان امبارح يوم الاحد، ده اسمه الاون ذا ران، ده الريسنتلي ايشن. الاصدار بقى بتاع يوم الخميس ده اسمه اوف ذا ران، ليه؟ لان هو عدى عليه اصدار اللي هو بتاع يوم الاحد. فلما اجي اقول لك ايه البنش مارك بتاعي، ده اخر اصدار للسندات السوفرن بتاعت الحكومه المصريه اللي هي عامه ميلي لو على اذون الخزانه هتبقى حد وخميس، ولو على السندات هتبقى تي بونز هتبقى يوم الاثنين. طيب البيج دي برضو بيكلمك على الكريدت ريسك بتاع السوفرن بونز، ودي هنفهمها لسه
في الفالويشن اكتر، بيج 14 لسه هنتكلم عليها في الفالويشن والتقييم ب مور ديتيلز اكتر، لان هنا بيكلمك على فكره الدي سي اف او الديسكاونتد كاش فلو، فانت ممكن تجو ثرو بسرعه فيها، بس كده كده هنتكلم عليها لسه قدام. تاني مؤسسه بقى ممكن تروح تصدر سندات في الماركت النون سوفرن، وده اللي اتكلمنا عليها فعلا، اللي هو الميونيسبال بوندز اللي هي السندات بتاعت الولايات. مينلي هنا برضو مش هتلاقي فيه حاجه جديده خالص، هو مينلي هنا قسمهم لك النون سوفرن لحاجه اسمها الريفينيو بوند، وقلنا ان الريفينيو بوند دي سندات بتصدرها الولايه علشان تروح تبني بيها مشروع، والبار والكوبن بيدفع من الكاش فلو سبورتد من مشروع معين. وتاني نوع عامه من النون سوفرن او المونيسيبال بوند اللي هي حاجه اسمها التاكس اوبليجيشن بوند. التاكس اوبليجيشن ان الولايه بتروح تصدر سند بس بتدفع البار والكوبن بضمان الضريبه اللي بتلمها مننا كمواطنين. بعد كده الكواسي جوفرمنتس او الايجنسي، قلنا دي شركات انشاتها الحكومه، والحكومه بتخلي الشركات دي هي اللي تنزل تصدر السندات جوه الماركت. بس عامه قدام شويه في الاسيت باك سكيورتيز هنلاقي ان المؤسسات دي في منها بنسميها بحاجه اسمها الايجنسي، وفي حاجه اسمها النون ايجنسي. الايجنسي دي شركات بتضمنها الحكومه وبتخش تغطيها في حاله افلاس، اما النون ايجنسي دي شركات مش مضمونه من الحكومه. فتقدر تقول شركات زي هنشوفها في الاسيت باك سكيورتيز زي سيلي ماي وفريدي ماك، الشركات دي انشاتها الحكومه الامريكيه، وهي سبب الازمه العالميه في 2008 ازمه المورجج، بس ساعتها الحكومه الامريكيه كانت مجبره ان هي تخش تغطي الشركات دي في حاله الافلاس، لان الشركات دي كانت تصنف ايجنسي. بعد كده اخر حاجه السوبر ناشونال بوند، وقلنا ان السوبر ناشونال بوند ان البنك الدولي هو اللي هيروح يصدر السندات جوه الماركت. طيب اللي فات ده كله يعني افتكر ان هو لو انت قريت او ذاكرت ريدنج 51 كويس مش هتلاقي فيهم مشكله. من هنا بقى اخر جزئيتين في الريدنج البسيطه دي، هو بيقول لك describe the types of debt issued by corporations. تقدر تكتب عنوان ازاي الشركات بتروح تمول نفسها. فهو ابتدى لك باول حاجه ان الشركات ممكن تروح تمول نفسها اول شكل عن طريق حاجه اسمها البنك دات. ايه البنك دات؟ ان الشركه تروح تاخد قرض صريح من البنك. بس الشركه لما تروح تاخد قرض صريح من البنك بيبقى فيه شكلين للقرض. في حاجه اسمها السنجل لون او الكلاترال لون، وفي حاجه اسمها السنديكيشن. ايه السنجل لون ده؟ سنجل لون يعني شركه خدت قرض من بنك بس بنك واحد هو اللي دخل مول. سنديكيشن قرض واحد بس اللي دخل موله كذا بنك. بقول لك شركه حديد عز واخده قرض مثلا بمليار جنيه 1 بليون جنيه، بس اللي دخل مول عامه القرض ده في 4 بنوك. بقول لك مثلا العرب الافريقي، وعندك مثلا بنك مصر، وعندك بنك اسكندريه. يبقى هو قرض واحد بس اللي دخل موله هم 3 بنوك. هو ده معنى السنديكيشن. تاني شكل الشركه ممكن تستخدمه علشان تروح تمول بيه نفسيه بحاجه اسمها الكوميرشال بيبر. ده تاني شكل للتمويل. بس الكوميرشال بيبر الشركه بتستخدمه عشان تمول نفسيها شورت تيرم. ايه الكوميرشال بيبر دي؟ هتلاقيها في حاجه اسمها الاوراق التجاريه المخصومه. يعني ايه اوراق تجاريه مخصومه؟ اوراق تجاريه مخصومه دي ان اجي اقول لك مثلا عندي هنا سي مثلا شركه او سي اي مثلا، شركه او سي اي محتاجه تمويل، بس شركه او سي اي فكرت ان هي لو راحت خدت قرض من بنك عامه زي بنك مصر مثلا، لقت ان هي تروح تدفع على القرض ده سعر فايده عالي جدا. فبالنسبه لشركه او سي اي لغت فكره البنك وقال لك ان انا هروح استلف حاجه اسمها كوميرشال بيبر او اصدر حاجه اسمها كوميرشال بيبر. فاو سي اي هتروح مثلا ل very wealthy investor، تروح مثلا لمثلا very wealthy investor معاه فلوس، معاه ثوره كبيره. فشركه او سي اي هتقول للانفستور ده تعالى خش معايا كوميرشال بيبر، انك تيجي تسلفني فلوس ماني دولارز في سبيل ان انا هدفع لك انترست ريت، في سبيل الناحيه الثانيه ان انا هدي لك سعر فايده انترست. بس اتضح ان الكوميرشال بيبر ليه عامه بيبقى ليها فايده؟ ليها فايده لان سعر الفايده بتاعها بيبقى اقل من سعر فايده البنك. يعني
بدل ما كان الويلثي انفستور ده هيروح البنك ويربط الوديعه دي مثلا ب 10%، لا هو او سي اي هتدي له سعر فايده 11%. وبدل ما كانت او سي اي هتستلف من البنك بفايده 12، لا هي هتستلف ب 11% بس. يبقى تقدر تقول ان الكوميرشال بيبر او الاوراق التجاريه المخصومه هي فايده للناس الفوروردز وفايده للناس اللندرز، لان هي بتبقى اعلى من سعر الفايده على الودائع في البنوك واقل من سعر الفايده على القروض في البنوك. بس اللي يهمني في الكوميرشال بيبر ثلاث خصائص ليها. اول خاصيه في الكوميرشال بيبر ان هي بتتريد اوفر ذا كاونتر خارج المقصوره، معنى كده ان هو مش بيراقب عليها ولا هي سوق المال والبورصه. فمعنى كده ان الضامن الوحيد للفيري ويلثي انفستور ده ان الفلوس دي ترجع هي سمعه او سي اي بس، او الكريدت وورثنس بتاع او سي اي. وتقدر تقول تاني خاصيه فيها ان الكوميرشال بيبر الماتيريتي بتاعتها عامه بتبقى شورت تيرم، بتبقى 270 يوم او اقل. واخر خاصيه في الكوميرشال بيبر ان هي دايما بتتباع بالديسكاونت وبيحصل لها ريدمشن بالبار. معنى كده ان لو الويلثي انفستور ده هيروح يسلف او سي اي مثلا 100 مليون جنيه، لا هو مش هيسلفه 100 مليون، هو هيروح يسلفه 95 مليون وفي الماتيريتي يسترد قيمه المال. لو قدرت تفكر ان الكوميرشال بيبر هي شبه في الخاصيه بتاعه الديسكاونت والبار، هي شبه التريجري بيلز شويه، اذون الخزانه اللي احنا اتكلمنا عليها المره اللي فاتت. فهو بيقول لك هنا ان الكوميرشال بيبر هي حاجه unsecured. ليه unsecured؟ لان هي بتتريد خارج الماسوره، والشركات بتروح تستخدمها شورت تيرم فاينانسنج لان هي ميل الماتيريتي بتاعتها بتبقى 270 يوم. ايه بقى الريسك اللي جوه الكوميرشال بيبر؟ هو ريسك اسمه رول اوفر ريسك، بس الرول اوفر ريسك هو الريسك بيواجهه البورور اللي هو شركه او سي اي اللي بتروح تستلف فلوس. الرول اوفر ريسك فكرته ان شركه او سي اي عامه الريسك اللي مواجهاها ان ممكن يكون عندها مشكله في السيوله كمان 270 يوم النهارده وما تقدرش تقفل الكوميرشال بيبر اللي مفتوحه دي. فحلوها عن طريق حاجه اسمها ال آه، حلوها عن طريق حاجه اسمها اللاين اوف كريدت اللي هي خطوط الائتمان. خطوط الائتمان بنسميها بالليكويديتي اناليز ليكويديتي انهانسمنت او الباك اب ليكويديتي لاينز، ان البنك هو اللي بيخش يسلف بقى شركه او سي اي واو سي اي هو يسدد للبنك ساعتها. هو ده معنى اللاين اوف كريدت. طيب تقدر تقول اللي احنا شرحناه ده اسمه اليو اس كوميرشال بيبر. اليورو كوميرشال بيبر زي اليو اس بالظبط، نفس الاستراكشر، الشركات بتستخدمها شورت تيرم فاندنج او شورت تيرم فاينانسنج واو تي سي برضه. بس اللي يختلف ان اليو اس كوميرشال بيبر عمرها بيبقى 270 يوم، اما دي اليورو كوميرشال بيبر بيبقى عمرها 364 يوم. اخر خاصيه ان اليورو كوميرشال بيبر بتبقى بتتريد بالبار وفي الماتيريتي تاخد بريميوم، واليو اس كوميرشال بيبر بتتريد بالديسكاونت وفي الماتيريتي بتاخد البار. يعني دي اسمها اد اون ييلد ودي اسمها ديسكاونت. تاني شكل الشركات ممكن تستخدمه عشان تمول بيه نفسها، ده اللي احنا بنتكلم عليه بقى من الريدنج اللي فاتت، الكوربريت بونز، السندات عامه، ان الشركه تروح تطرح سند في الماركت. بس هنا بس بيفرق لك بحاجه اسمها الميديوم تيرم نوتس. ايه الميديوم تيرم نوتس؟ الميديوم تيرم نوتس دي ان تقدر تقول دي حاجه جوه امريكا. ان انا مثلا هديك مثال بسيط فيها كده، ان انا مثلا لو شركه رحت اصدرت سند في الماركت والسند ده هو اوريدي عمره مثلا 5 سنين بس، يبقى انا كده رحت خاطبت نوع واحد بس من الانفستور، الشورتر، اللي هم عايزين ياخدوا فلوسهم كمان 5 سنين. تقدر تقول بقى ان انا لو امير مثلا رحت فتحت مثلا محل ترزي ورحت جبت مقاسات البدل كلها اللي عندي مقاس 50، معنى كده ان انا خاطبت نوع واحد بس من الكلاينتس. بس انا لو رحت بقى امير فتحت ترز كبير قوي ورحت جبت قماش كبير ورحت قسمت وعملت بدل على حسب كل كلاينت عندي، يبقى انا كده بعمل فرايتس، بقدم خدمه جديده ان انا بقدم كذا مقاس في نفس الوقت. فالميديوم تيرم نوتس ان الشركه بتاخد موافقه من هيئه سوق المال على اصدار عدد كبير من السندات، كذا ماتيريتي وكذا كوبون، وعلى حسب بقى الكلاينت وعلى حسب النيدز بتاعت الكلاينتس ببتدي ان انا اصدر له السند. فيجي لي مثلا شركه تامين تقول لي انا عايزه سند يكون عمره 20 سنه، البار ب 1000 مثلا، الكوبون بكذا، ومقطع حته كبيره من القماشه واصدرت السند ده.
يجي لي مثلا فند بنشن فندز محتاج سند مثلا البار ب 1000، الكوبن مثلا 15% وعمره مثلا 20 سنه. يبقى انا اذا بجيب قماشه كبيره من هيئه سوق المال على اصدار عدد كبير قوي من السندات، وبروح اكستمايز عامه البوند دي على حسب النيدز بتاعت كل كلاينت. دي فكره الكوربريت بوندز. طيب يبقى اذا تقدر تقول ان البنوك ممكن تستخدم ثلاث اشكال عشان تروح تمول نفسيها، يا اما عن طريق الكوميرشال بيبر، يا اما عن طريق الكوربريت بونز، يا اما عن طريق اللونز. هنا بقى بدا يقول لك ازاي البنوك بتروح تمول نفسيها. البنك علشان يروح يمول نفسه عنده برضو كذا طريقه. اول طريقه البنك بيستخدمها طريقه اسمها الكاستمر ديبوزيتس، ده اول طريقه البنك بيستخدمها عشان يمول نفسه عن طريق ودائع العمله. تاني طريقه عن طريق الشهادات بتاعت الاستثمار، السيرتيفيكت ديبوزيتس. تالت طريقه حاجه اسمها النيجوشبل سيريز. ايه النيجوشبل سيريز؟ نيجوشبل سيريز دي ان دي حاجه في امريكا. مثلا السيريز لو انا رحت البنك ربطت شهاده استثمار عمرها 3 سنين بتدي فايده مثلا 10%، وانا خارج من باب البنك لقيت البنك بيقول انا عليت سعر الفايده على الودايع، بقى عليت سعر الفايده على شهادات استثمار بقى مثلا 12%. معنى كده ان الشهاده اللي في ايدي دي اصبحت معيوبه. ليه العيب اللي فيها؟ ان هي بتوزع سعر فايده اقل من الماركت، الماركت بيوزع 12 وانا باخد 10. بس مفيش قوه على الارض هتقدر تغير بقى سعر الفايده بتاعتي اللي هي ال 10%. النيجوشبل سيريز دي شهادات استثمار بس تريدبل جوه الماركت بقى. فانا لو كنت شاري شهاده عمرها 3 سنين بتدي فايده 10%، والوقت الشهادات الجديده بتدي 12، فانا بالتالي هنزل ابيع الشهاده بتاعتي اللي هي بتدي 10% بسعر قليل بديسكاونت. ليه؟ لان دلوقتي هي فيها عيب. والعكس لو الشهاده بتاعتي بتدي 10 والسوق دلوقتي بيدي 8، يبقى الشهاده بتاعتي فيها بريفليج، فيها ميزه، فهنزل ابيعها بحاجه اسمها البريميوم. دي الثلاث اشكال اللي البنوك ممكن تمول بيها نفسها، عن طريق ودائع العمله، عن طريق شهادات استثمار، وعن طريق النيجوشبل سيريز. والنيجوشبل سيريز دي هي اللي بتتريد جوه البورصه. اما السيريز اللي عندنا هنا في مصر دي تعتبر نون نيجوشبل، ولو رحت كسرتها من الطبيعي ان بالماتيريتي البنك بيحسب عليك بينالتي، غرامه. في بقى another source of short term funding بالنسبة للبنك. بدل ما يروح يمول عن طريق ودايع أو شهادات استثمار، ممكن يروح يمول عن طريق البنك المركزي. إن البنك عامة عنده طريقتين عشان يمول نفسه عن طريق البنك المركزي. يا إما عن طريق حاجة اسمها الانتر بنك، والانتر بنك ده عامة بيروح، ده الريت البنوك بتروح تسلم بيه بعضيها. فيصحى مثلا السي اي بي في الديلينج جروب في الباك اوفيس عنده بيستثمر اخر اليوم، لا عنده مثلا شورت جنيه، ما عندوش جنيه، وعنده عميل بكره الصبح هيروح يكسر وديعه، فبالتالي هيروح يستلف قيمه الوديعه دي او قيمه الجنيه ده من بنك تاني في سبيل ان يدفع البنك التاني سعر فايده. الفايده ده اسمه انتر بنك فاند ريت. في شكل تاني اسمه سنترال بنك فاند ريت بقى. السنترال بنك فاند ريت ان الطبيعي اي عميل بيروح البنك يربط وديعه ب 1000 جنيه، بما ان البنك المركزي بيامن على ودائع العمله كلها، فبالتالي البنك المركزي بيطلب من اي بنك ان اي عميل يجي يربط عندك وديعه انت بتشيل 10% من قيمه الوديعه كاحتياطي عندي في البنك المركزي، وال90% الباقيه انت بتطلعهم كقروض تروح توظفهم في بنك تاني براحتك. بس اتضح ان البنوك هنا في مصر كل 14 يوم تقريبا بيبعتوا ريبورت للبنك المركزي بحجم الودائع بتاعته. فتخيل ان العربي الافريقي مثلا في خلال ال 14 يوم اللي فاتوا خرج من عنده قيمه ودائع كتير جدا. معنى كده ان حساب الاحتياطي بتاعه في البنك المركزي بقى فيه سيربلس. ليه؟ لان هو كده بقى شايل اكتر من المطلوب. بس عندك بنك مثلا زي بنك مثلا مصر دخل عنده ودائع كتير جدا، فبالتالي حساب الاحتياطي بتاع الودائع عنده بقى فيه ديفست، لان البنك المركزي هيبتدي يخبط على البنك ويقول له لو سمحت اديني جزء من الودائع دي كاحتياطي. فتقدر تقول ان البنك اللي عنده سيربلس هيروح في الاحتياطي، هيروح يسلف البنك اللي عنده ديفيسيت في الاحتياطي ويحسب عليه سعر فايده. فالسعر الفايده ده اسمه السنترال بانك فاند ريت. فتقدر تقول السنترال بانك فاند ريت هو الريت اللي البنوك بتسلف بيه بعضيها، حاجه تخص احتياطي الودائع. اما الانتر بانك فاند ريت هو الريت اللي البنوك بتسلف بيه بعضيها بس حاجه ما يخصش احتياطي الودائع. اخر شكل بقى بعد ما شفنا البنك ممكن يروح يمول نفسه عن طريق ودائع عمله، شهادات استثمار، نيجوشبل سيريز، او عن طريق البنك المركزي، او عن طريق بنك تاني، في حاجه اسمها الريبو اللي هي عقود اعاده الشراء. ايه عقود اعاده الشراء؟ ده شكل من اشكال
البوروينج واللاندنج ما بين بنك وبنك. الريبو ده ان انا اجي اقول لك مثلا عندي بنك زي مثلا العربي الافريقي. بنك العربي الافريقي مثلا عنده مشكله، مثلا عنده مشكله ليكويديتي في الدولار، والبنك العربي الافريقي مش عارف يعمل ايه في المشكله في الليكويديتي بتاعت الدولار ده. بس العربي الافريقي هو يمتلك تريجري بيلز بالدولار الامريكي. العربي الافريقي عنده او شاري من الحكومه المصريه تريجري بيلز بالدولار الامريكي. التريجري بيلز دي مثلا ب 100 مليون دولار، هو شاريها وهتماتشور لسه مثلا كمان 9 شهور من النهارده. فالعربي الافريقي فكر ان ممكن من خلال التريجري بيلز دي يقدر بضمانها يروح يستلف من بنك تاني. فالريبو ده دي عقود اعاده الشراء. يعني ايه؟ يعني العربي الافريقي هيروح يستلف من السي اي بي 100 مليون دولار في سبيل ان العربي الافريقي هيسيب عند السي اي بي التريجري بيلز دي رهن. يبقى فكره الريبو انك بتروح ترهن اسد وتاخد قصاده كاش، بس عليك تعهد انك تنزل تشتري الاسد ده قدام في المستقبل بسعر اعلى. بس وانت داخل عقد الريبو بتبقى محدد سعرين، سعر البيع وسعر عقد الشراء. فمعنى كده ان العربي الافريقي هيقول للسي اي بي سلفني النهارده ال 100 مليون دولار وانا هديك التراجر بيلز دي اللي هي قيمتها المفروض ب 100 مليون، وعليا التزام كعربي افريقي ان انا انزل اشتري منك التراجر بيلز دي كمان 90 يوم من النهارده مش ب 100 مليون بقى، هنزل اشتريها مثلا ب 105 مليون. معنى كده ان السي اي بي حسب فايده على العربي الافريقي 5 مليون دولار انترست. بس ال 100 مليون وال 105 مليون هم السعرين دول. ال 100 مليون اسمه السيلينج برايس، وال 105 اسمه الريبيرشيس برايس اللي هو سعر اعاده الشراء. ولازم سعر اعاده الشراء يكون اعلى من سعر البيع، لان الفرق ما بين سعر اعاده الشراء وسعر البيع ده اللي بنسميه بالريبو ريت. يبقى الريبو ريت هو ده الانترست ريت اللي البورور بيحسبها على اللندر. البورور هنا هو السي اي بي، واللندر هنا البورور هنا هو العربي الافريقي، واللندر هنا هو السي اي بي، لان السي اي بي سلف ال 100 مليون وخد قصادها رهن التراجري بيلز. ممكن بقى العربي الافريقي ينزل يستلف ال 100 مليون دي لمده يوم، دي اسمها اوفر نايت ريب. وممكن العربي الافريقي يستلف ال 100 مليون دي لمده اكتر من سنه، دي اسمها التيرم ريب. في حاجه اخيره بس في الريبو، حاجه اسمها ريبو مارجن او ريبو هيركات. ايه الريبو مارجن او ريبو هيركات؟ فور سمبلستي كده عشان نبسط الدنيا، هي الفكره كلها ان كده السي اي بي بيبقى مواجه ريسك ان ثمن التراجر بيلز دي يقل في الماركت. ممكن يصحى الصبح يلاقي التراجر بيلز دي اللي كان ثمنها مثلا 100 مليون دولار يصحى يلاقي ثمنها 90 مليون، حصلت حاجه جوه البلد. فبالتالي السي اي بي بقى دلوقتي مسلف 100 مليون بس واخد قصاده رهن، الرهن ده ثمنه في الماركت 90. فعلى كده السي اي بي هيروح للعربي الافريقي يقول له انا ماليش دعوه بثمن التراجر بيلز في الماركت اللي هي 100 مليون، انا اعتبر ان ثمنها 90 مليون. ليه؟ علشان يحمي السي اي بي، يحمي نفسه من انخفاض سعر التراجر بيلز جوه الماركت. هو ده معنى الريبو مارجن او الريبو ريت. و جو ثرو ده كده بيكلمك امتى الريبو انترست ريت تقل او تزيد، او امتى الريبو مارجن تقل او تزيد. وكده يبقى خلصنا احنا الريدنج 52. كان معاكم امير الدالي من سي اف اي بالعربي، برنامج بيكفر السي اف اي كريكلم، سبونسر باي سي اف اي سوسايتي. والمره الجايه ان شاء الله نتقابل في ريدنج 53.